عسلامة يا جماعة، صح شريبتكم. donc وين وصلنا في الخدمة متاعنا؟ باهي، donc نمشيو لل C deux points كالعادة. OK، C deux points، Laragon، 3W، الخدمة متاعنا e-commerce. باهي، ونديماريو زادا ال serveur، démarrer ال serveur نتاعنا، نحلو ال site 3W e-commerce. باهي، donc نخدمو في l'espace administrateur، espace admin. donc لهنا عندي admin/connexion.php. باهي، donc لهنا باش نحط الايميل تاع ال administrateur، نمشي لل database نتاعي. باهي، ونمشي لل e-commerce، voilà. باهي، نمشي لل administrateur، ولهنا عندي ال admin نتاعي، voilà هذا ال mail. باهي، و normalement ال mot de passe admin، connecter، voilà هذا ال profil نتاعي. ولهنا المرة اللي فاتت خدمنا les catégories، donc نكليكي يجيب لي ال liste نتاع les catégories. لهنا اليوم شنو باش نخدمو؟ باش نخدمو ال CRUD نتاع ال catégories. donc جبنا عملنا ال read نتاع les catégories، ال partie الاولى اللي هي l'affichage نتاع les catégories، نجيبوهم من ال base de données ونعملوهم l'affichage. توا شنو باش نعملو؟ باش نعملو ال bouton ajouter هذه و les deux boutons supprimer، modifier، donc باش يفسخولنا les catégories بحسب ال ID نتاعها. باهي، donc باش نبداو لهنا بال ajouter. L'ajouter شنو تعمل؟ معناها انا كي نكليكي ajouter غاديكا باش يخرج لي ال form اللي انا باش نحط فيه اسم ال catégorie نتاعي وال description نتاعها. باهي، donc ال form هذاك انا باش نخرجه في ال page هذه، معناها مش باش نكليكي باش يهزني ال page اخرى، يعني لهنا بال form نتاعي هذاك باش نخرجه في ال page هذه على اساس popup باش يخرج. باهي، donc كيفاش هكايا؟ نمشي لل Bootstrap باش نشوفوا ال popup هذيك كيفاش تتعمل. OK، get started. باهي، donc نمشيو la version 4. باهي، باش نحطو لهنا modal، donc هيك ال popup هذيك تتسمى modal. نجي لهنا نهبط شويه، voilà هذا ال modal نتاعنا. donc باش نكليكي انا على ال bouton باش يخرج لي ال modal هيك. عاوش نعملو démo لهنا. donc كي باش نكليكي على ال ajouter هكا، donc باش يخرج لي ال modal هذا فيه form وين انا نجم نكتب اسم ال catégorie وال description نتاعها ونكليكي save لهنا ولا sauvegarder باش يسجل لي ويحط لي في ال base. OK، باهي، باش نهز ال modal هذاك، donc نجي لهنا ونكوبي الكود هذا، نكوبي الكود نتاعي ونمشي به الكود، نمشي به لل catégorie، dossier admin، في ال catégorie، فين في ال catégorie؟ في ال liste نتاع les catégories. OK، باش نجي لوطا في اخر الكود ده قبل السكريبت نتاعي لهنا، وباش نعمل coller، باش نعمل coller لل code. باهي، donc voilà نريفريشي لهنا. وين ال bouton نتاعي؟ Bon، باهي، ال bouton donc هذيا نمشي نحطها تحت ال table نتاعي وين يوفى ال table، donc من بعدو directement لهنا contrôle V لل bouton. باهي، نريفريشي لهنا، voilà هذا ال bouton، نكليكي لهنا، voilà هذا ال modal نتاعنا. باهي، donc انا شنو نحب؟ انا ما نحبش نكليكي على ال bouton هذه باش تحل ال modal، نحب نكليكي على ال bouton ajouter باش يجيني ال modal نتاعي. Donc هنا شنو باش نعمل؟ باش نمشي لل bouton هذيك وباش نهز منها كود اللي هو شنو هو؟ Data modal، هذا data toggle. égal model و data target égal example model. باش نهز ال partie هذه contrôle X هكايا ونمشي بها وين فما ال bouton ajouter. وين ال bouton ajouter؟ voilà هاي ال bouton ajouter لهنا. باش نعمل هكا contrôle V، وفي ال href لهنايا باش نحي ال href تاع ال bouton. donc ال bouton ما تهز حتى بلاصه، هي ال bouton juste تحلي الموديل نتاعي. باهي، نتستي هكايا توا، نكليكي على ال bouton ajouter، voilà يجيني الموديل نتاعي. باهي، donc l'étape الجاية donc شنيا؟ باش نحي ال bouton هذه، ما عادش حاجتي بها launch demo modal هذه، وباش نبدل في الموديل نتاعي ولا ال popup هذيك ونفيشي ال form. باهي، نجي لهنا كالعادة نحي ال bouton هذه، ما حاجتيش بها هذيك اللي تفيشي لي ال form، وهذا الموديل نتاعي. ولهنا في بلاصة ال trois points لهنا باش نحط ال form نتاعي وين موجوده، وين باش نحطو les inputs اللي باش نحط فيهم les données. باهي، donc form deux points post، voilà. باهي، l'action شنيا؟ l'action هي ال page هادي، donc liste.php، والا حتى مش liste، نجمو نعملوها في page واحدة اخرى. donc par exemple هاك ال page اللي لبرا ajout.php. باهي، في وسط ال form هذيك شنو فما؟ فما deux inputs، واحدة ال catégorie وواحدة ال description. donc لهنا div class égal form group، في وسط ال div هيك فما input deux points ال type نتاعها texte entrée. ب نحي ال id لهنا ونحط في بلاصتو class égal form control. باهي، ال name نتاع ال input هذاك donc nom اللي هو nom de catégorie. باهي، donc نفس الشيء هذا لهنا باش نعاود نكوبي هذا ال div نتاعي contrôle C لهنا contrôle V، voilà. اما هذه ما عادش input، هذه text area، donc zone de texte، وال text area لازمها تتسكر، donc slash text area. باهي، كالعادة class control form control، هنا ال name هي description تاع ال catégorie نتاعي. ال type لهنا ما عادش حاجتي بال type، voilà هكا ça va. باهي، نرفريشي لهنا تتنحى ال bouton ونكليكي ajouter لهنا، voilà هذا ال form نتاعي ولا ال popup نتاعي فيها ال champ input هذا وال description اللي هي zone de texte هذه. بقى لازمني نبريسيزي لهنا شنو نكتب وهنا شنو نكتب. باهي، donc نجي لهنا نعمل placeholder égal nom de catégorie 3 points هكايا، ولهنايا نفس الشيء زاد placeholder description de catégorie. OK، نرجع لهنايا نريفريشي ال page نتاعي، نعمل ajouter، voilà. donc لهنا باش نكتب ال nom ولهنا باش نحط ال description، ولهنا توا باش نبدل ال modal title لهنا باش نحط ajout catégorie. donc وين ال modal title نتاعنا؟ نمشي الاول ال modal، modal body، voilà ها هو ال modal title. donc لهنا ajout catégorie، voilà. OK، باهي، بقى توا les deux boutons هذوما، واحدة فيهم لازمها تكون ال bouton submit نتاعنا. donc هذه donc bouton لهنا، الثانية save change باش تولي submit. باهي، ونجم نحي ال bouton الاولى، donc نخلي bouton بركة ولهنا تولي ajouter مش save change. باهي، donc bouton type submit وال ال bouton تاعنا هي ajouter. به، شنو باش نعملو توا لهنا؟ /form هذيا لازمها تتسكر من بعد ال bouton مش قبل. donc /form هذيك لازمها تتسكر من بعد ال bouton submit. donc نجي لهنا par exemple، لهنا نعمل contrôle V /form على اساس باش تتسكر من بعد ال bouton نتاعي. OK، نرجع لهنا نريفريشي. donc كي نكليكي توا ajouter، تخرج لي ajout catégorie، النوع لهنا تاع ال catégorie نتاعي وال description لهنا. وكي نكليكي ajouter، donc باش تصير l'action تاع الموديل نتاعي. ب سميت design، c'est bon هكا. توا شنو باش نعمل؟ باش نمشي لل ajout.php اللي هي باش تكزيكيتي وقت نكليكي على l'ajouter هذيك ولا ال bouton submit. donc لهنا شنو باش يصير؟ هل PHP لهنا PHP ونسكر ال PHP في اخر ال page. donc اول étape شنو هي لهنا؟ donc اول étape هي récupération des données de la formulaire. OK، كيفاش باش نريكيبيري؟ donc لهنا $nom باش نديكلاري variable. شنو نحط فيه ال variable؟ donc ال champ nom. donc ال champ nom هذاك $post ال méthode نتاعي وال name اللي حطيته في ال input اللي هو nom. donc هذا اللي نحطه لهنا هو ال name اللي حطيته في ال input. نرجع لهنا، ها هو ال input نتاعي، ها هو ال name، donc سميته nom. نرجع هنا، donc nom نفس الشيء هذا. donc هذه باش تولي description. donc هما deux champs، description و nom. ولهنا نفس الشيء، description اللي هي موجودة في ال text area متاعي. voilà، هو name، description. donc لهنا في ال form متاعي عندي ال champ nom وال champ description، زوز champs كهو. باهي، نجي لهنا. donc شنو باش نعمل توا؟ باش نعمل donc la chaîne de connexion. OK، donc la chaîne de connexion، كيفاش la chaîne de connexion هذه؟ donc la chaîne de connexion هي اللي موجوده في ال functions لهنا، في ال enc لهنا في ال functions. donc اللي هي اول connexion اللي هي connect. donc هيك هي la chaîne de connexion تاعنا اللي هي هذه. donc لازمني نعيط على ال fonction connect هذيك. donc نجي لهنا، شنو باش نعمل؟ $con égale connect اللي هي ال fonction اللي تعمل لنا la chaîne de connexion. ب ولهنا ال connect هذه موجوده وين؟ include، وين موجوده؟ في ال enc/function.php. باهي، donc انا وين موجود؟ موجود في ال ajouter لهنا، plutôt في ال ajout. لازمني اول حاجه نخرج من l'ajout، نمشي لل catégorie. donc :/، انا تو موجود في ال catégorie، لازمني نعاود نرجع لل admin. donc :/ واحد اخرين، رجعت لل admin. تو انا في ال admin، نمشي تو لل enc ونعمل ونمشي لل fichier function.php. donc لهنا :/:/ enc function، وهكاك ال include بتاعي صحيح. به، من بعد ما عملت la chaîne de connexion تاعي، توا شنو l'étape 3؟ هي la création de la requête d'exécution، نعم، de la requête. به، donc ال requête نتاعي $requête égale شنو؟ انا يا جماعه المره هذه مانيش باش ناخذ من ال base، انا باش نعطيه ولا باش نزيد في ال base نتاعي. donc ال requête نتاعي هي insert. باش نزيد insert into، باش نزيد وين؟ نرجع لهنا، donc باش نزيد في ال table catégorie. voilà، لهنا هذا ال table بتاعي catégorie، donc باش نزيد في ال catégorie، donc table insert into catégorie. okay، به شنو هما ال champs اللي باش نزيد فيهم؟ اللي هما ال nom virgule description virgule ال créateur، والا الشخص لهنا اللي عمل ال catégorie هذه اللي هو l'administrateur. ب donc ال créateur نتاعي شنو هو ال type نتاعها؟ ال créateur ال type نتاعها int، اللي هو ال clé étrangère اللي جاينا من ال table administrateur. okay، donc لهنا باش يكون ال clé étrangère اللي هي ال ID نتاع l'administrateur اللي هو 1، donc في ال créateur باش يكون 1 لهنا. okay، به donc عندنا لهنا ال créateur زاده، وعندنا شنو؟ عندنا les deux dates، date de création، date de modification. به اللي هو ال type نتاعهم date. به donc عندنا لهنا date création و date de modification، مش مشكل، خل تبقى null، ماهوش مانيش قاعد ن modifie، انا قاعد نزيد. به توا باش نحط les valeurs، donc لهنا values، okay، ولهنا entre parenthèses باش نحط les valeurs نتاعي. به donc نبدا بال champ باش نبدا بال nom. ال nom وين موجود؟ موجود جايني من ال formulaire اللي هو dollar nom لهنا، وال description اللي هي dollar description. لهنا les deux champs الاولى اللي هما dollar nom virgule dollar description. okay، virgule هنا. ب ال champ اللي بعد description هو ال créateur. ال créateur هو l'utilisateur اللي connecté تو عندنا في ال serveur بتاعنا اللي هو l'admin. donc session لهنا start. علاش session start؟ خاطر انا باش نستحق les variables de session l'ID نتاعنا. باهي نرجع نشوف في ال login نتاع l'administrateur est-ce que عند est-ce que ياخذ في ال variable de session ولا connexion لهنا. voilà، donc كي حطيت ال connect admin ما عملتش ال session نتاعي. donc لهنا شنو باش نعمل؟ نجي لهنا نعمل dollar session حاجتي بال ID انا مع parmi les paramètres نتاعي. donc لهنا نحط ID égal شنو؟ égal user de ID. voilà، donc parmi les paramètres اللي باش نحطهم في ال session واللي باش نستحقهم في الخدمه نتاعي هو l'ID. donc نمشي لل connexion نتاع l'administrateur اللي هي موجوده في ال dossier admin ونزيد dollar session de ID. باهي نرجع لهنا، نرجع وين؟ لل ajout لهنا. باهي donc l'ID نتاع l'administrateur موجود في موجود. donc créateur لهنا dollar créateur égal dollar session de ID. donc l'ID نتاع l'administrateur موجود في ال session نتاعنا. okay، باهي شنو بقى؟ بقى date de création. donc نجي لهنا dollar date création égal هو ال date de création، هو ال date وقت تتعمل ال requête نتاعنا، معناها ال date نصنعها صنعاء. donc نجي لهنا شنو باش نعمل؟ باش نعمل date de création égale date fonction prédéfinie في ال PHP باش تطلع لي les dates courantes. donc في ال date هذيك باش نحطو y اللي هو ال year month و day. Donc day، donc y month day باش تجيني. Donc l'affichage نتاع ال fonction هذيك باش يجيني هكا 2021. لهنا باش نحطو النهار اللي هو 5، ال month سامحوني 5 والنهار زاده 5، donc باش تجيني هكا. Donc هذه date de y m d باش تعطيني date كيف هكا. باهي donc عندي توا ال créateur وال date de création اللي هما les deux champs الناقصين. Donc نجي لهنا نحط virgule dollar créateur Virgule لهنا dollar date de création. OK، donc عندي les paramètres نتاعي الكل: nom، description، créateur، date de création. توا باش نعمل l'exécution de la requête نتاعي. Donc quatrièmement، exécution la requête اللي هي كيفاش؟ Dollar con de query de dollar requête. ال con هي la chaîne de connexion اللي هي صنعناها لهنا، ال query donc باش تكزيكيتينا ال requête نتاعنا. به، donc هذاك باش نحطو فين؟ في ال dollar résultat. ولهنا شنو نقولو؟ شنو نقولو؟ If اذا كان c'est bon، dollar résultat. Donc اذا كان زدت في ال base de données شنو تعمل؟ Donc اعمل header location. وين باش تمشي بيا؟ لهنا باش نعمل redirection. وين باش يهزني؟ انا في l'ajout، انا في ال page ajout، donc باش نرجع لل page liste.php، liste.php. Voilà، donc هذا الكود نتاعنا. Donc location لهنا liste.php. اذا كان c'est bon، عملنا l'ajout، صارت l'ajout في ال database نتاعي، donc اش تعمل؟ اعمل لي redirection لل page liste.php، رجعني لل page liste. Voilà، donc وقيت باش نتستيو الكود. نجي لهنا نعمل déconnexion باش نعاود نكونكتي باش يعاود يصنع لي ال. باهي، شنو هي المشكلة لهنا؟ Déconnexion، voilà. باهي، donc نجي لهنا كي باش نكليك على déconnexion شنو باش يصير؟ Donc عطاني chemin غلط. باهي، نمشي ونصلحو. Donc في ال page liste لهنا كي نكليك على déconnexion نمشي الفوق فوق فوق وين فما المنيو نتاعي، donc وين déconnexion؟ لا لا، هذه déconnexion donc موجودة ماهيش في deux points slash، :::. علاش؟ خاطر انا في ال page liste، donc لازمني نخرج اول مرة لل catégorie، نعاود نخرج لل admin ومن بعد نلقى ال déconnexion لهنا. Voilà، نريفريشي لهنا، نعمل توا déconnexion. Voilà، كون مشات صحيحة. Donc باش نعمل لهنا؟ باش نعاود نكونيكتي على اساس اني admin. Donc admin لهنا slash، ماهيش index، connexion. Voilà. باهي، donc نعاود ناخذ ال mail نتاع ال administrateur data، هذا ال mail، contrôle V ولهنا admin، connecter. Voilà، donc نمشي توا لل page catégorie وتوا باش نحاول نزيد catégorie جديدة. باهي، donc لهنا catégorie 5 ولهنا description catégorie 5. Voilà، وباش نكليكي ال bouton ajouter. باهي، donc لهنا شنو قال لي؟ قال لي base table or view not found table e-commerce category. باهي، وين هذا المشكلة هذه؟ لهنا قال لي في ال page 20، في ال ligne 20 في ال page ajout. Donc نرجع نشوف لهنا، نمشي لل page ajout ونمشي لل ligne 20، هاي ال ligne 20. Voilà، donc في ال résultat نتاعي لهنا في ال query نتاعي عندي مشكله. كي نقول لي لهنا في ال query نتاعي عندي مشكله، معناها réellement المشكله نتاعي في ال requête. نرجع لهنا insert into، نثبت اسم ال table نتاعي هذه ال catégorie، اسمها catégorie في ال base ولا؟ نرجع لهنا، donc اسمها catégorie بال s وانا عملتها catégorie من غير s، هكا علاش صارت المشكله. نزيد لهنا ال catégorie نتاعي، c'est bon. توا شنو باش نعمل؟ باش نجي لهنا ونرفريشي، نعاود نبعث ال données، continuer. Voilà، هكا تعديت، هكا زادني ال catégorie 5 وهاكا ال description تاع ال catégorie 5. نرجع لل database، نمشي لل catégorie، نرفريشي. Voilà، هاكا ال catégorie نتاعي، ال description، l'ID نتاع ال administrateur اللي هو 1. وال date اللي هي 4 5. باهي، لهنا انا علاش différence؟ donc هذه ال date نتاع ال système نتاعي، وال date اللي هو اللي ياخذ فيها هي ال date serveur، اللي هي ال date ياخذ فيها من ال Laragon. donc فماش différence نتاع date. OK، باهي، donc نعاود نزيد catégorie اخرى. donc نكليكي هنا catégorie 6، ولهنا texte، نعمل ajouter. voilà، catégorie 6. باهي، شنو بقى لهنا؟ بقى لازم عندي afficher، لازم عندي message لهنا يقول لي اللي ال catégorie نتاعي انزادت والا c'est bon موجوده ال catégorie نتاعي. باهي، donc كيفاش نزيدو ال message هذاك؟ نجي لهنا في ال location، par exemple نكتب، par exemple باش نبعث variable نسميه ajout égal OK. donc عملت variable جديد سميته ajout وبعثته في ال URL نتاعي. donc عملت point d'interrogation ajout égal OK. باهي، توا باش نجي لهنا، شنو باش نعمل؟ وين؟ لا لا، juste تحت ال liste des catégories لهنا، juste تحت لهنا باش نعمل div هكا. donc لهنا باش نعمل div هكا، classe égal alert، لهنا alert success. شنو باش نكتب فيه؟ par exemple catégorie ajoutée avec succès. Ben c'est bon، هذا ال message نتاعي. نريفريشي لهنا، donc كي نريفريشي، voilà، هكا ال message نتاعي. باهي، المشكله شنو هي لهنا؟ المشكله انه انا نحب ال message هذاك اللي حط ال message، كي نكليك على ال catégorie donc يجيب لي ال message هذاك. المشكله لهنا انه ال message هذا ما لازم يخرج كان وقت نعمل انا هكايا ونزيد catégorie جديد. باهي، بعبارة أخرى معناها لازم ما يكون ال message هذا موجود كان كيف يبدا فما هكا ال variable اللي اسمه ajout وال variable هذاك égal OK. معناها كي تبدا هكا ال URL نتاعي يبدا هكا، donc يافيشي لي ال message. باهي، donc قبل الساعة نهبطو ال message خاطر ماهيش بلاصتو غاديك. donc نجيو لهنا، voilà، contrôle X، ونهبطو وين؟ juste قبل التابلو لهنا، قبل ال table لهنا في ال div هذيك، ونحط ال div نتاعي اللي فيه l'alerte نتاعي. نرجع لهنا، voilà، donc ال message ولا في بلاصتو. باهي، اما ديما عندنا نفس المشكله انه هو ديما يجيني ال message هذا. باهي، donc باش نجي لهنا، شنو باش نعمل؟ باش نعمل test باش وقتاش يظهر ال message هذا. نجي لهنا باش نقول له هكايا، باش نحل ال PHP نتاعي، PHP OK at if، يا ربي، if شنو؟ if isset، isset شنو؟ dollar get de ajout، اللي هي الكلمة هذيك اللي في ال URL. إذا كان isset ajout وزاد and ال ajout هذيك égal égal OK، donc شنو نعملو وقتها؟ نعملو print لل message نتاعي اللي هو هذا، اللي هو ال div الكل، نحطو لهنا في ال print، نعمل point virgule. OK، donc بال condition هذه، donc ال message هذاك ما يظهر كان كي تبدا في ال URL، في وسط ال URL فما كلمه ajout وفي ال valeur نتاعها هو égal OK. donc نرجع لهنا، نحي هذا، نافيشي ال liste، donc تتنحى ال message. كي نعمل ajout لهنا نحط. اسم ال catégorie وال texte. لهنا نعمل ajouter، voilà، تجيني catégorie ajoutée avec succès، ولهنا عندي ال catégorie نتاعي. Voilà، donc هذا كان l'ajout نتاع ال catégorie. Donc المرة الجاية باش نخدمو les deux boutons modifier و supprimer. Donc نشوفوكم ان شاء الله في الفيديو الجاي.